بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ دلوقتي ان شاء الله مع بعض نعمل اول اكزامبل او اول مثال على الاوبجكت اللي اسمه تكست بوكس. تعال بص، هنحط تكست 1 ونجيبها هنا كده، وهحط كمان تكست بوكس، تلاحظ اسمها بقى تكست 2. تمام، وهجيب كمان تكست بوكس عفوا بقى تكست 3. تلاحظ خاصية التكست نفسها بتاعت كل واحدة منهم مظبوطة على الرقم بتاعها. يعني هاجي على تكست 1 واجي على خاصية التكست بتاعتها وامسحها، واجي على تكست 2 واجي على خاصية التكست بتاعتها وامسحها، واجي على تكست 3 واجي على خاصية التكست بتاعتها وامسحها. انا ليه بعمل كده؟ علشان اثناء تنفيذ البرنامج المفروض ان التكست بوكس دي بتطلع فاضية، ما بيطلعش مكتوب فيها حاجة. تمام، باجي بعد كده هحط كوماند باتون، مفتاح اللي هو ده. تمام، واجي على الكابشن بتاعته واكتب عليها مثلا اوكي، وممكن اصغره شوية ما يسيبوش بنفس السايز ده. شايفينها كده؟ كده يبقى انا حطيت 3 تكست بوكس على الفورم وكوماند باتون. هاجي على افتح اعمل دبل كليك على الكوماند باتون. لما عملت دبل كليك على الكوماند باتون ظهرت لي الشاشة بتاعت الكود او الاوامر. خلي بالك في نقطة، الاوامر اللي هتتكتب هنا هتتنفذ امتى؟ لما المستخدم يجي على كوماند 1 ويعمل ايه؟ كليك. يعني اليوزر لو جه على كوماند 1 اللي هو ده يعني وعمل كليك، مجموعة الأوامر اللي أنا هعملها هي اللي هتتنفذ. بص هقول له إيه؟ هاجي أقول له تكست 3. مين هي تكست 3؟ اللي هي تالت إيه؟ أوبجكت. فأنا بقول للكمبيوتر يا كمبيوتر تعالى على تكست 3 دوت على خاصية التكست بتاعتها. خلي بالك بقول له تعالى على تكست 3 على خاصية ايه؟ التكست. خاصية التكست اللي هو النص اللي ايه؟ بيتكتب فيها. تمام، وخليها لي تساوي تكست 1. مين هي تكست 1؟ اللي فوق دي، مظبوط كده؟ دوت ايه؟ تكست. يعني ايه الكلام ده؟ بص انا هقفل دي خالص دلوقتي عشان نقدر نكبر الكود شوية واوسع دي شوية. تمام كده؟ شوف هنا بقول له ايه؟ بقول للكمبيوتر تعال على تكست 3 واكتب لي في الحته بتاعه النص المكان البلانك الفاضيه دي، يعني خليها لي قيمتها بتساوي تكست 1 دوت تكست. يعني ايه؟ يعني النص اللي مكتوب فين؟ في تكست 1 زائد ماشي كده تكست 2 دوت تكست. تعال بقى نشوف اللي مكتوب هنا تاني نركز فيها مع بعض. بقول له تعالى على تكست 1 على تكست 3 خلي لي النص اللي فيها يساوي اللي مكتوب جوه 1 زائد اللي مكتوب جوه مين؟ 2. يعني بقول له تعالى لي على التالتة دي خلي النص اللي فيها يساوي اللي مكتوب في 1 زائد اللي مكتوب فين؟ في 2. يبقى انا هنا لو كتبت احمد وهنا كتبت مصطفى مفيش حاجة هتحصل هنا الا امتى؟ الا لو ضغطت على المفتاح بتاع ايه؟ اوكي. ليه؟ لان المفتاح بتاع اوكي اسمه كوماند 1، اسمه دلوقتي حالا كوماند 1. بص معايا هنا حتى الكابشن بتاعته ايه؟ اوكي، انما هو اسمه الحقيقي ايه؟ كوماند 1. تمام، فبقول له ايه؟ لو المستخدم جه على كوماند 1 وعمل كليك تعال على تكست 3 اللي هو الاوبجكت ده خليه يساوي اللي مكتوب في 1 زائد اللي مكتوب فين؟ في 2. تعال نجرب كده. بص هنا لما عملت ران كتبت هنا مثلا احمد. تمام، وجيت هنا كتبت مرتضى. تمام، يبقى انا جيت في الاولانيه كتبت كلمه احمد وجيت في التكست الثانيه كتبت كلمه مرتضى. هل في حاجه حصلت هنا؟ مفيش. ليه؟ لان انا ستيل لسه ما ضغطتش على الباترن اللي مكتوب عليه ايه؟ اوكي. بص لما اضغط على الباترن ده هيحصل ايه؟ هيمسك اللي موجود هنا زائد اللي هنا ويحطه فين؟ هنا. بص
كتب لي احمد ايه مرتضى لازقه في بعضها. ليه؟ ما تقوليش هو ما خدش مسافات ليه؟ لان انا ما امرتوش انه ياخد مسافات اساسا. ولذلك انا لو جيت كتبت احمد وجنبها مسافه وبعدها مرتضى زي ما انت شايف كده وضغطت اوكي، بص هتلاقي الكمبيوتر خد ايه؟ المسافه. ليه؟ لان الجهاز بيجمع اللي موجود في التكست دي زائد اللي موجود في التكست دي، والنتيجه كان حطها لي فين؟ في التكست دي. يبقى انت كده تلاحظ حاجه، ان عن طريق الخاصيه اللي اسمها، خلي بالك عشان ما تتلخبطش، في فرق بين ان الكنترول اسمه تكست وان جواه خاصيه اسمها تكست. الاوبجكت نفسه ده اسمه تكست 1، وده اسمه تكست 2، وده اسمه تكست 3. خاصيه النص نفسها اسمها تكست، زي ما خاصيه اللون اسمها color back color او fore color، زي ما خاصيه الخط اسمها font. يبقى الكلام اللي مكتوب نفسه محطوط قيمته داخل خاصيه اسمها تكست. طب تعالى ننتقل لمثال تاني. بص هنا في المثال ده جبت تكست بوكس اللي هي تكست 1، وجبت كوماند باتون، تمام، والاتنين محطوطين على فورم. هاجي على الكوماند باتون واعمل دبل كليك، تلاحظ عفوا ظهرت لي الشاشه بتاعه الكود. هاجي اقول له ايه؟ هاجي اقول للكمبيوتر، شوف بقى انا هقول له ايه. هقول له طبعا الكلام اللي هكتبه هنا هيتنفذ امتى؟ لما المستخدم يجي على كوماند 1 وبرضه يعمل ايه؟ كليك. خلي بالك انا ممكن اخلي الكلام ده ما يتنفذش في حاله كليك، انا ممكن اخلي الكلام ده يتنفذ في حاله اي حدث من دول، مش شرط الحدث اللي اسمه كليك، ودي اتكلمنا عليها لما كنا شغالين مع الكوماند باتون. طيب هاجي اقول له ايه؟ هاجي اقول للكمبيوتر يا كمبيوتر تعالى على فورم 1. مين هو فورم 1؟ اللي هو الاوبجكت ده كله، تمام. دوت تعالى على خاصيه الكابشن. شايف الكلام بيظهر ازاي؟ الخصائص بتظهر ازاي؟ بقول له تعالى على خاصيه الكابشن وخليها لي تساوي تكست 1 دوت ايه؟ تكست. شوف انا بقول له ايه؟ بقول للكمبيوتر ايه؟ لو المستخدم ضغط على اوكي، الكمبيوتر هيجي على كوماند 1 الحدث بتاع كليك، يبص يلاقيك كاتب له الاوامر دي. ايه اللي مكتوب هنا؟ بقول له اليوزر لو جاء، خلي بالك انا بقول للكمبيوتر ايه؟ لو المستخدم ضغط على المفتاح ده، شوف انا ما قلتلوش اعمل، انا بقول له لو ضغط على الباتون ده، يعني لو جه على كوماند 1 وعمل كليك، ايه اللي يحصل؟ بقول للجهاز تعالى على فورم 1 وخلي لي الكابشن بتاعته اللي هي العنوان اللي فوق ده يساوي اللي مكتوب جوه مين؟ تكست 1. يعني معنى كده ان انت لو كتبت اي حاجه جوه تكست 1 هنا وضغطت على المفتاح ده هتطلع هنا؟ ايوه. ليه؟ لان المستخدم لو كتب حاجه هنا هتبقى محطوطه جوه مين؟ التكست. فبقول له ايه؟ تعال على فورم 1، تعال على خاصيه الكابشن اللي فيها اللي هي التايتل دي، خليها لي تساوي اللي مكتوب جوه مين؟ تكست 1. طب تعال ننفذ كده. بص معايا كده في التنفيذ. هكتب كلمه على سبيل المثال AGC، تمام كده؟ كده هي مكتوبه فين؟ جوه التكست. لو ضغطت على المفتاح ده بص ايه اللي هيحصل؟ انا قلت للكمبيوتر خد خلي بالك انا قلت له ايه؟ قلت له لو ضغطت هنا خلي الفورم 1 خلي الكابشن بتاعتها تساوي اللي موجود فين؟ في تكست 1. بص تلاحظ هنا بقت مكتوب عليها كلمه ايه؟ AGC. شوف لو كتبت كلمه مثلا على سبيل المثال how are you وضغطت اوكي، تلاحظ ان التايتل بتاعت الفورم بقت اسمها ايه؟ how are you. يبقى اذا اي كلمه هتكتبها جوه التكست بوكس، تمام، وتضغط على اوكي، ده انت حتى بص لو جيت عليها ومسحتها وضغطت اوكي هتلاحظ ان الكوماند ان الفورم 1 الكابشن بتاعتها بقت ايه؟ بقت فاضيه. وضحت كده؟ طيب تعالى بعد كده ننتقل لمثال تاني. المثال اللي هنشتغل فيه دلوقتي عايزين نعمل فكرة زي برنامج يقوم بعملية سميشن، جمع رقمين زي الكالكوليتور كده. طب تعالى ناخد الاول الليبل، هحطه هنا. بص هعمل بيه ايه؟ الليبل ده علشان يظهر لي عنوان معين. هاجي على خاصية الكابشن بتاعته واكتب كلمة first number
واظبط العرض بتاعه خليه كده، واجيب تكست بوكس احطها جنبه، تمام، واجي على ليبل تاني اخلي الكابشن بتاعته كلمة second number، واجيب تكست بوكس اصغره برضو، تمام، واعمل ريسايز للفورم شوية، واجيب ليبل تالت واكتب عليه مثلا summation الصم بتاعهم. شوف الليبل حتى كبير ازاي، اقدر اخلي الليبل نفسه يبقى على قد الكلمة. شايف في خاصية اسمها اوتو سايز، بص لو خليتها ترو الليبل تلاحظ بقى ايه قد الكلمة بالظبط، شايفينها؟ وهاجي هنا احط تحتها تكست تالتة، متخيلينها كده، واجيب هنا كوماند باتون واصغره طبعا على قد الكود، واخلي الكابشن بتاعته اقول له فيها sum اجمع يعني، تمام. يبقى انا عايز ايه؟ عايز لو المستخدم كتب هنا رقم وكتب هنا رقم وضغط على الباتون بتاع sum، المجموع بتاع الرقمين يظهر لي فين؟ في المكان ده. اتفقنا المفروض ما نسيبش التكست بوكس كده، يبقى هاجي على خاصية التكست واعمل لها ديليت، اجي على خاصية التكست التانية وامسحها، اجي على خاصية التكست التالتة وامسحها تمام، وابدأ بعد كده ابرمج في الكود ده. هو هنا بالعقل المفروض نعمل ايه؟ المفروض القيمة اللي تتكتب هنا، تمام، زائد القيمة اللي تنكتب هنا يتحط السميشن بتاعهم فين؟ هنا. طب تعالى نفتح شاشة الكود ونشوف هنبرمج الجزء ده ازاي. بص معايا كده، طبعا الكلام ده هيتنفذ امتى؟ يعني الباتون ده لو اتضغط عليه، شوف الكود اللي انا هكتبه ده، بقول للكمبيوتر لو اليوزر جه على كوماند 1 وعمل كليك نفذ لي الكلام ده. هنا هقول له ايه؟ هقول له text 3 دوت text، تمام، تساوي اللي موجود في text 2 دوت text زائد اللي موجود في text 1 دوت text. بالطريقة دي انا هنا بقول للجهاز ايه؟ بقول للجهاز تعال على text 3 وخليها لي تساوي اللي موجود في 1 زائد اللي موجود في 2. ايه ده؟ طب ما هو ده نفس المثال اللي عملناه في الاول خالص. معنى كده انه هيحطهم لك جنب بعض، معنى كده انه هيحط الكلمتين جنب بعض، طب معنى كده انه مش هيجمع، لا هو هيجمع، بس هيجمعهم جنب بعض، مش هيجمع عمليات حسابيه، لانك بتقول له خد اللي في النص ده حطه لي جنب اللي في النص ده. تعال بص التنفيذ كده بتاع الجزئيه دي. بص هنا هقول له ايه؟ هقول له مثلا 10 وهجيب الماوس هنا هقول له 20. المفروض النتيجه تكون ايه؟ احنا لو بنجمع عمليه حسابيه المفروض تكون نتيجه 30، انما انت هنا ما بتجمعش عمليه حسابيه، ده انت بتقول له، شوف انت قلت له ايه؟ انت كنت قايل له حط لي تكست، كنت انت بتقول له تكست 3 بتساوي تكست 1 زائد تكست 2. هو بالطريقه دي فهم انك قايلها له كده حطهم لي جنب بعض. ايه ده؟ ده كده دمجهم، عمل لهم ميرج مع بعض، لان انت اللي قايل له كده. امال اعملها له ازاي؟ لو عايز اخليه، لو محتاج اخليه يحسبها عمليه حسابيه، يعني 10 زائد 20 يديني 30، يبقى ما تتكتبش كده. تعالى بقى بص نكتبها ازاي. بص هنا لما رجعنا للكود، انت هنا قايل له ايه؟ انت هنا قايل له يا تكست 3 تعالى وخلي قيمه التكست بتاعتك بتساوي تكست 2 زائد تكست 1. نعملها ازاي دي؟ انت هنا خدت النص نفسه ما خدتش يعني ايه خدت النص نفسه وما خدتش القيمه؟ بص انت هنا بتقول له تعالى على تكست 3 اكتب لي في النص بتاعها اللي مكتوب جوه تكست 2 زائد اللي مكتوب، اجمع لي جنبه مش قيمته. علشان اخد قيمته لازم استخدم فانكشن اسمها فال. ايه فال دي؟
فال دي اختصار كلمة value، يعني القيمة العددية بتاعة النص. بص بقى هنا هقول له ايه، هستخدم فال كده، تمام، حتى هعملها ريسايز شوية كده عشان تشوفها. بص بقول له ايه، يا تكست 3 حط لي جوه النص بتاعك القيمة الفاليو بتاعت النص اللي هنا زائد الفاليو بتاعت النص اللي هنا، ولذلك هنا هيحسبها على انها عملية ايه، حسابية عددية، وليس انها بجمع نصوص جنب بعض. يبقى معنى كده ان انا في عندي فانكشن في البرمجة يطلق عليها في الفيجوال بيسك اسمها فال، ودي اختصار فاليو، والمقصود بيها ان انت بتحول القيمة النصية الى قيمة عددية لتجري عليها عمليات حسابية. تعال نشوف التنفيذ كده. بص معايا هنا، هكتب 10 وجيت في اللي تحتها هكتب 20. تعال نشوف النظام بتاعهم. رد قال لك كام بقى؟ 30. اذا ما حطهمش جنب بعض. ليه بقى؟ لان هنا فهم طالما انت استخدمت الفاليو دي يبقى انت تقصد القيمة العددية اللي هنا زائد القيمة العددية اللي هنا، ولذلك بما انها اعداد فشيء طبيعي ان الفيجوال بيسك مش تحطها جنب بعض، لا ده تعمل عملية حسابية. اما لو كانت نصوص فالفيجوال بيسك اوتوماتيك بتفهم ان ده نص فتعمل لهم ميرج او بتحطهم جنب بعض. يبقى احنا كده فهمنا طريقة. خلي بالك انا كده عملت لك كفر على كذا نقطة، المفروض انك فهمت ايه هو الليبل اللي قدامي ده، تمام. المفروض انك عرفت ايه هو التكست بوكس. خلي بالك احنا كده استخدمنا هنا ده ليبل وده زي ما انت شايف عشان يوضح لي ايه اللي هيتكتب هنا، واستخدمنا الاوبجكت بتاع التكست بوكس، تمام. وعرفت طريقة ازاي اعمل سميشن بين اتنين تكست بوكس مع بعض باستخدام الفانكشن اللي اسمها value. وطبعا اتفقنا ان الكلام ده مش هيتنفذ الا لما اضغط على الكوماند باتون او على المفتاح دوت. وطبعا عشان المفتاح ده ينفذ حاجة معينة لازم تكون انت كتبت الكود بتاعها تحته. طيب تعالى بقى ننتقل باذن الله للنقطة اللي بعد كده.